d'accord. قلنا اللي راسين نيام d'un nombre complexe z هو z prime tel que z prime à la puissance n égale z. داكوردو؟ هذه أول إيتاب. أما لازمك تخدم أول إيتاب تعرف شنو معناتها فورم إكسبونونسيال، سينو ما تنجمش تخدم راسين نيام. الفورم إكسبونونسيال سي با لا بين نكمل. فورم إكسبونونسيال هو شنو؟ زاد كيفاش يتكتب؟ هو ار إكسبونونسيال إي تيتا. شكون هو الار؟ شكون الار؟ موديول. C'est le module. Avec le R هو الموديول de Z. الموديول de Z ما نعرفه بارتي ريال كاري بلس بارتي ايماجينير كاري او راسين. داكوردو؟ هو تيتا شكون؟ L'argument. لونغ يعني L'argument, monsieur. التيتا هو الارغيمون. كيفاش يطلع تيتا؟ كوس تيتا وسين monsieur تيتا. بالموديل نعملوا كوس وسينوس. نعملوا الكوسينوس والسينوس. دونك الكوسينوس قداش؟ كوسينوس تيتا sur R. x sur R Sin Y sur R. والسينوس تيتا. Y sur R. دونك نطلع تيتا قداش؟ Par calcul. شكون الاكس؟ انا ما نعرفوش اكس. La partie réelle. Réelle. شكون لي غاك؟ La partie La partie imaginaire. داكور. دونك كي طلع انت تيتا تكتب الاكسبونونسيال نتاعك هو الاكسبونونسيال تيتا. داكوردو؟ Oui. وانا سينانيام دو زد هو زد بريم تلك زد بريم على بويسونس ان ايكال زد وزد بريم اي نومبر كومبلكس يتكتب رو اكسبونونسيال اي الفا باش ما نعملش كونفيزيون بيناتهم. الرو هو شكون؟ R. الموديول اللي هو R. موديول دو بريم Ouais. والألفا هي تيتا. لونغ. هو l'argument de Z'. D'accord? Ça va ou allez? أي monsieur. Hey, monsieur, les Z prime au carré égale Z. Z' à la puissance n en cas général. ما نخدمش في الراسين كاري، نخدم في الراسين انيان. داكوردو؟ باهي باش نعمل بارتاج ليكرون في هذا في البرانسيب هذايا مني نربح اكزرسيس ومني هو رابيل نجم يعيش ضد اكزرسيس 8 يحكي على راسين كاري ويحكي لازم كيفاش تبدلوا طرق فورم اكسبونونسيال وماشان. داكوردو؟ انت اللي ما حضروش مش مضيعين برشا. صافا الاكزرسيس 8 تشوفوا فيه؟ لا. ها؟ واضح مسيو. عطاك نومبر كومبلكس هو موان 1 بلس اي. عطيتكم ريكتيفيكاسيون في الواحد في الجروب تاع الفيسبوك بدلته موان 1 بلس اي. داكوردو؟ خاطر اي مش واضحه هذيك. قال لك calculer sous forme algébrique les racines carrées de z. Puis calculer sous forme trigonométrique les racines carrées de z. On va en déduire les valeurs exactes de cosinus 3pi sur 8 et sinus 3pi sur 8. D'accord? كيفاش نحسب الفورم؟ مش نحسبوا الموديل بعديك نعملوا الارجيومون بعدين نعملوا الفورم اكسبونسيال. هكاك يا مسيو. فورم اكسبونسيال. شنو هو؟ نطلعوا الموديل ونعملوا الارجيومون. بيان سور. اي من بعد نعملوا فورم اكسبونسيال. هو question calculer sous forme algébrique les racines carrées.
اي ما تنجم انت باش تطلع راسين كاري وبعد تحسبهم سو فورم الجبريك معناتها تضرب في الكونجيجي طلع الجبريكمون سي سا كان عندي معناتها باش تطلع الجبريكمون باش نضرب في الكونجيجي باش تطلع راسين كاري يعني انا اول حاجه لازمني نكتب الموازان بلس اي نكتب دو لا فورم اكسبونونسيال اول ايتاب ديما قلنا وبعد ناخذ زاد بخي تلك زاد بريم كاري ايكال زاد وزاد بريم سكري دو لا فورم رو اكسبونونسيال الفا معناتها رو كاري اكسبونونسيال دو زي الفا ايكال زاد اللي هو كتبناه بالاكسبونونسيال دونك نطلع الموديول ونطلع لارغيمون نتاع الموازان بلس اي نتاع زاد كيما قالت هيبه هكا باهي باش نخليها هذه باش تتبعوا عليها داكوردو زين هو قداش موازان بلس اي كيف شنو الموديول راسين دو 2 موديول دو زد هو بارتي ريال كاري بلس ان كاري راسين بارتي ايماجينير كاري اللي هو راسين دو 2 راس راسين دو دو كوس تاعي ايكال موازون سور التيتا ما نعرفش ما نقول شكون هو تيتا دونك سوا موان 1 سور راسين دو 2 تيتا هو l'argument de z d'accord الكوسينوس تيتا هو شكون موازون سور راسين دو 2 اللي راسين دونك دو 2 موان راسين دو 2 سور 2 والسينوس تيتا راسين دو 2 سور 2 راسين كل تيتا قداش بي سور 4 قداش لا مسيو بي موا بي سور كات بي موا بي سور كات مسيو موان راسين دو 2 مسيو بي موا بي سور كات مسيو 3 بي سور 4 موديل 2 موديل مسيو جي 3 بي سور 4 يا باش 3 تقولي بي موان سور بي 4 سور هي 4 الكوسينوس باش مسيو لحظة لحظة كي باش تاخذ 1 بلس اي هو بي سور 4 موان بي سور 4 هو الكونجيجي وهذا ماهوش كونجيجي مسيو نعملو بي سور 4 بلس بي 3 بي سور لا 4 مسيو بي موا بي سور 4 خاطر عنا الكوسينوس نيجاتيف دونك نزيدو بي اي لا ها نعملو بي موا اللي هي 5 بي سور 5 بي سور 4 بي سور يا مسيو 4 نعملو بي موا بي سور 4 اي 5 بي مسيو بي سور 4 بلس بي وي وي 3 بي سور 4 بي موان بي سور 4 اعطيني ريزلتا اي 3 بي سور مسيو 4 اي هكاك برافو 3 بي سور 4 بي سور 4 دونك الكوسينوس هو راسين موان راسين دو 2 سور 2 والسينوس هو راسين دو 2 سور 2 دونك هيك اي مسيو معناتها تجي 5 بي سور 4 نحو منها 2 بي تولي 3 بي سور 4 هاي 3 بي سور 4 2 بي سور 4 3 بي سور 4 3 بي سور 4 Oui. Donc, θ هو 3 بي سور 4. D'accord. مسيو Hein? مسيو تو الكوس تيتا مش جاتني موان راسين دو 2 سور 2 معناها تيتا هي موان بي سور 4 ولا بي سور 4 ما السينوس عندي سينوس اي ونزيد نهبط للسينوس السينوس راسين دو 2 سور 2 تطلع لي بي سور 4 ولا بي موان بي سور 4 اللي هي 3 بي سور 4 هاي 3 بي سور 4. نختار مش مسيو نختار اللي موجوده في الزوز في الكوسينوس والسينوس لونجل موجود في فهمتني مسيو ايش حبيت نقول لك عندك الكوسينوس هذا والسينوس هذا ما عندكش حتى اونجل اخر عندك كان هذه. ما فهمتنيش مسيو عاود لي ميساج. اكتب قدام الكوس تيتا مش هي موارسين دو 2 سور 2 لأن هاي ايش به موارسين دو 2 سور 2 معناها لونجل تيتا يا يكون يا موان بي سور 4 يا بي سور 4 نزيد نهبط تو للسينوس ها
السينوس ما هو لقيته راسين دو 2 سور 2 معناها بي سور 4 ولا بي موان بي سور 4 اللي هي 3 بي سور 4. انا في العاده كي نلقى كات اونجل بطبيعتي باش نلقى زوز اونجل اوني بين الكوسينوس والسينوس دونك ناخذ هذاك. سلام. انت شوف، انت تو عندك حاجتين، كوسينوس هو موان راسين دو 2 سور 2 والسينوس هو راسين دو 2 سور 2. هنا هي لونجل اللي فيها لا ديسكسيون، اونجل واحده ما عندك حتى اونجل. سي انت باش تقول لي عندك الكوسينوس موان راسين دو 2 سور 2 عاد تولي لك عاد باش تختار لي لونجل هذه. انا حسب ما فهمتك ها، هذايا راهي سينوس موان راسين دو 2 سور 2 ماهيش راسين دو 2 سور 2 راهي تحت العكس. فهمتك. داكوردو. ايه باهي دونك نحن نجم تو نكتبوه دو لا فورم اكسبونونسيال. Racine de 2 exponentielle I de la pi sur 4. وي دونك زاد كتب racine de 2 exponentielle et 3 pi sur 4. انت اللي سالني تو هادي حتى ما السيونس اللي فاتت زاد عملت نفس الغلطه. كان عندك كوس وسينوس لي فالور بتاعهم راهي يعطيوك اونجل واحده سيرك. ليه انا مسيو الغلطه نتاعي ليه عرفتها الغلطه نتاعي الكوسينوس تيتا هي جاتني موا راسين دو 2 سور 2 حطيت تيتا هي بي سور 4 ولا موا بي سور 4 توركو هي تجي 3 بي سور 4 ولا موا 3 بي سور 4 فهمتني. هاي والسينوس بيجيني راسين دو 2 سور 2 معناها بيجيني بي سور 4 ولا 3 بي سور 4. عندي من الفوق في الكوسينوس 3 بي سور 4 وموان 3 بي سور 4 ومن اللوطه بي سور 4 و3 بي سور 4 دونك ناخذ 3 بي سور 4 ابار السيركل تريغونومتريك مسيو. بس بالباو باراليل راه بتعطيك اونجل واحده بعد. صعب فيها عندك دو حاجتين معناتها حطهم هكا على الصعب فيها. ليه حسب الريزوليسيون تاع الكوسينوس والسينوس هكاك ما مانيش صعب فيها. باش تقول لي هكا دونك باش تاخذ ليه سي بون 3 بي سور 4. فهمتك. هاي باهي هو حاجته باللي راسين كاغي ولا اي دونك سوا بالنسبه للي للجدد وبالنسبه للقدم شنو ناخذ؟ كان فهمتوني المره اللي فاتت. زد بريم رو اكسبونسيل اي الفا رو اكسبونونسيال اي الفا راسين كاري راسين كاري دو زد de Z avec rho le module de Z' ou l'alpha l'argument de Z. مشي التصويرة تنحت. تصويرة نحات لا انزلي بانجلي مش نشوف هنا. شوف مسيو الكونيكسيون نتاعك تاعبة حتى التصويرة ولات فلو. اي شو طالع من عندك انت. لا من عندك انت يا مسيو. توا حتى كيف مش واضحة. اي تو صافي فلو التابلو فلو. لا مش سبب. اي سافا على قبيلة فلو مسيو المشكلة في الكونيكسيون مش في الكاميرا. فهمتك هاك هي اي سبب. خير من قبيلة اي باهي اي هو راسين كاري دو زد. شو معناتها زد بريم كاري. ندور الكاميرا شوي. ندور الكاميرا اي خاطر التابلو الاخر موش واضح. غجب تابلو مريقل. باهي لو على الاخر طبلون.
فهمتش التابلو رجعته فلو. مش هو رجعوا الكونيكسيون تاعب. لا جيز- استني عطني شوي لحظة بالله. شوف لحظة هيك شو بارامتر لحظة. مريقل ولا ايه؟ لا مم. ايه واحد مريقل ولا ايه؟ قصة جملة. قصة جملة. قصة جملة يعني. هكا صح. أنا عندي في تليفون واضحة في البي سي دي. مريم ما زلت أنا عندي معنا؟ فلو. مريم ما ينفعش. لي صوت عبارة مش يترى هو التابلو. هيك ترى من حتى معاك زرتوا ما عادش كما تصوير قاعدين تشوفوا في التابلو ولا ايه؟ نحات مرة تتقص التابلو فلو. فلو ولا عشان نهار هذه. هيك لحظة انقص كونيكسيون لحظة. بيقولوا لي طب فلو ما نسيتش مش نتبعوا مع حاسب شوي. لا ما نحبش تابلو فلو مستني يخدم مريقل انا انت شنو؟ اللي دخل جديد يخرج هاي هذا التبليج على بس عليه. وي ام ذا باز تقصد في أنا. بس في أنا زيد. انا اعرف وي ام انا ما اعرف. صدق به وطوى به مريقل. ما فهمتش ما جملة التصويرة. كملت تصويرة ما ثماش. شنو فهمت؟ وهاك التصوير فما فما تصوير ثم أما هي فلو. قصة جملة. زهر. الو هذا شكون معاي؟ سي بون. أي صباح هكا مشي خليها واضحة مسيو. سافا طيب به عزيز ثم واحد أخرج خرج. زد بريم هو racine carré de z avec رو هو الموديل دو زد بريم والفا هو l'argument دو زد بريم. شو معناتها؟ زد بريم كاري هو قداش؟ سين دو دو. هو زد أي. équivaut à dire نعوض زد بريم بالفالور نتاعو نلقى رو كاري رو كاري او اكسبونسيال دو يالفا. زد بريم كاري
هي طلع زد أكيد. كي نعاود نلقى رو كاري اكسبونونسيال 2 زي الفا هو شكون راسين دو 2 اكسبونونسيال 3 زي بي سور 4. دونك باش تولي لي 2 اكسبونونسيال 3 بي سور 4. باهي يعني شنو الرو كاري هو قداش؟ 2. راسين دو 2 شنو انا عندي راسين دو 2 الرو. هي اللي هي 2 هي. اما 2 la puissance 1 sur 4. 2 à la puissance 1 sur 4 هذيك monsieur. هذا ان دومي. un demi. رو كاري هو راسين دو 2 وراسين دو 2 هو 2 la puissance 1 demi. اي 2 alpha 3 3 بي sur pi 4. plus 2 capi. مسيو كادون زد. مسيو معناها في الراسين كاري الرو نعملها وكاري ولا الالفا نضربه فوا 2. بيان سور معادلة زد بريم هو الرو اكسبونونسيال هي الفا ما باش تعمل كاري دونك باش تعمل كاري. هذيك ولا بطبيعتها الكاري تهبط على الفا. فوا بي au carré هو au carré فوا بي au carré. زوزو كاريتا. تاع البيسونس هذايا فورمول دو بيسونس. داكوردو. كمل يا مسيو. باهي 6 بي sur 4. لا 3 بي sur 8. الالفا هو شكون الرو هو شكون؟ البيسونس 1 sur 4 ما باش نعمل ان دومي. اي نعمل ان دومي 1 sur 4. 1 sur 4. 3 بي sur 8. 3 بي بي sur 8. plus plus 4 بي. كادون زد. مسيو وي بالله علاش نحيتها 2 كابي؟ ما نقسم تاع 2. اي قسمت 3 بي sur 4 عاد. هي تقسم هذه ما تقسمش هذه. كي باش تقسم على 2 لهنا تقسم على الالفا وتقسم على 3 بي سور 4. باش تقسم على 2 لهنا تقسم 2 على الكل. اي فهمت. داكوردو. وي باهي دونك لقينا شكون؟ لقينا الرو والالفا صحيح ولا؟ لي زوت قاعدين تفهموا فيا تحاوروا معنا. مسيو شطر الطابلو ماهوش ظاهر راهو الكتيبة اللي تكتب فيها جديدة ماهيش ظاهرة بالكل. الكتيبة المغادي مش ظاهرة. اي سي بون. نسخايبو عندي تليفوني بابريك عطلوش. باهي لحظة برشا. يمشي لحظة. متفسخش مسيو. بالله ستر التابلو مش واضح ونحب ننقلوا البقية. نصوره لكم بالتليفون نعود. اي كان عمل تنظيم ميرسي. باهي طالما نصور بالتليفون خير باش ما تقعدوش تنقلوا ونبع. باهي بالله فما فوكال برشا قاعد يخدم بقوة. دونك طلعنا الرو دونك زاد بريم قداش؟ هي عندي 2 ان كار اكسبونونسيال هو 3 2 بي سور اي اكسبونونسيال اي 3 بي سور 8. exponentielle i 3 بي سور 3 pi
Pi sur sur 8 plus plus pi. plus qu'un pi. Avec le cas dans Z. D'accord? Donc, طلعنا les solutions. هو Z0 و Z1. D'accord? Mais هو قال لك écrire les calculer sous forme algébrique. Donc, نحسب Z0, Z'0 و Z'1. Z'0 قداش؟ 2 à la puissance 1 quart exponentielle i 3pi sur 8. Et 3pi sur 8. فاهم ولا؟ ايه و Z1 و Z'1. ولي لي بلس بي 2 à la puissance 1 sur 4. exponentielle i 3pi sur 8 Exponentielle. i 3pi sur 8 plus pi. ما فهمت علاش حطيت 11 pi sur 4. 8 plus 3, 11. 11 pi sur 8 plus pi. 8 sur 8. 11 pi sur 8. sur 8. مسيو خليوها هكاك. ما Je تعمل pi. forme لحظة برك. هيك forme algébrique non c'est تحلها حل الاكسبونونسيال بالكوسينوس والسينوس. مسيو بلي علاش عملناها 11 بي sur 8 ما هي 3 pi sur 8 plus pi. 3 pi فهمتني؟ 8 وعاود 3 11 يعطيك. داكوردو؟ ما فهمتهاش. 3 pi sur 8 plus pi قداش يجي؟ pour k égale 1. 8 plus 11 بي sur 8 11 pi sur 8. تعوض للكابل وكها وتكمل تحسبها. هاي اي فهمت. ça va؟ سافا ماشي نفهمو فيه. داكور. لازم نفسخ. ما كنتش قاعدين تتحاوروا راه فما زوز هاي يحكي. بدي أفسخ. ما فهمتش الاخرين ساكتين علاش؟ ما كنتش فاهمين. اللي مش فاهم يقول مانيش فاهم. ها؟ انا معاك. اللي مش فاهم يقول مانيش فاهم. راني نعاود راني. مسيو وي مسيو سامحني باش نرجع بيك لفاست الرو. رو ايش فاهم؟ به قلنا زد بريم زد بريم كاري هي زد ايجال زد والزد هي عندي راسين دو 2 اكسبونونسيال اي بي سور 3. اي 3 بي sur 4. 3 بي سور 4 هي 3 بي سور 4. الرو كاري هي قلنا باش تجيني راسين دو 2. ها كيف تحولت لي بعد 2 بويسونس 1 كار. في racine de 2 مش موجود 2 à la puissance 1 demi. صحيح هاي. دونك تعمل الكل à puissance 1 demi. تعمل الكل à puissance 1 demi منا ومنا باش تنحي لك الكاري هذه. فهمتك هي. تقعد لك الرو يعني 2 à la puissance 1 sur 4. فهمتك. Ça va؟ وي سافا مسيو كمل. d'accord. باهي ثم دي زيكريتور اخرين يكتبوها هكا راه. مثلا لقيتها 2 على puissance 1 sur 4. يكتب لك هكا. انا ديما حابط بالبيسونس ما نحبش نصعب الامور. راسين كاتريام. يكتب لك راسين 4 دو 2. هي كيكي خير مسيو. يعني فما شكون ما يحبذهاش الكريتور هذيك. ينجم يغلط. فهمت. ينجم يغلط مع البيسون يولي يعمل بيسونس 1 sur 4 وبيسونس 1 demi يغلط مع الراسين وهو يولي يحسب الراسين هو راسين ما يتحسبش ان فيت. يعني إذا تحسب كان هذايا 1 sur 4. فهمت يا؟ هاي
Mhm. B. 11 بي sur 8 B. نحلوه هذا قلنا ما نحلوه. هي 2 à la puissance 1 sur 4 cosinus 3 pi sur 8 plus i Sinus 3 pi sur 8. Sinus 3 pi sur 8. Cos 3 pi sur 8. B. وهذا 2 à la puissance cosinus 4 cosinus 11 pi sur 8 plus i sinus 11 pi sur 8. Pi sur 8. plus i onze pi sur 8 Monsieur Blair ارجع على اليمين. ب. يا سيدي بن سيدي قال لي في الكيستيون 3 اعطيني الكوسينوس 3 بي sur 8 والسينوس 3 بي sur 8 شكون عنده ايدي؟ الكوسينوس على الزيرو على الموجب وعندنا اكس على اكس سور ار الكوسينوس وعندنا الاكس قدي حاسب بالفالور بتاع كوسينوس 3 بي sur 8 ناخدو البارتي ناخدو لحظة الفورم الجبريك والفورم تريغونومتريك الريال وحدهم والإيماجينير وحدهم. لازم نخرجوا بالايكواسيون بتاع الكارتيزيان ونخدموا الجبريك ونخدموا نو فما فورمي تريغونومتريك هي الحال باش تخدم به. يعني نحلوا الاكسبونونسيال وناخدوا الاكس والإكغا. لا باش تخدم فورمي تريغونومتريك. مش نعملوا راسين كوس او كاري بلس اي سينيس او كاري. لا انا حاسي الكوسينوس تيتا كيفاش تكتب en fonction de sinus تيتا. A moins sinus carré de θ. Tu dis en fonction du sinus مش du sinus carré. فما فورمول نسيتها. 1 plus cosinus de θ sur 2 en racine. أيوة. كيفاه؟ 1 plus cosinus de θ le tout sur 2 en racine. لا فهمت. لا مش عرفت هاي مسيو. نقول لكم منين جات ولا؟ أي باش ما نقول صاحبي. باهي. باهي الفورمول دو لير كوسينوس كيفاش تكتب؟ فورمول دو لير ان دمي لير كيفاه هي دو سينوس تيتا هي اكسبونونسيال تا بلس كوسينوس exponentielle i θ plus exponentielle moins i θ sur 2 sur 2 هاي. Monsieur cos θ exponentielle i θ plus exponentielle moins i θ sur 2. sur 2 i sinus. اللي نحكي على الكوس monsieur. بلوس مش موان. سي موان اي monsieur الكوس θ هي 2 الكوس θ هي exponentielle i θ plus exponentielle moins i θ sur 2 والسينوس θ هي exponentielle i θ moins exponentielle moins i θ sur 2i. وي صحيح. باهي كي نعمل كوسينوس كاري ولي لي exponentielle i 2 i θ اول حاجه 1 دومي كاري هو شنو هي 1 sur 4 ولا لا؟
هاي exponentielle et θ plus بلس exponentielle اكسبونونسيال moins موان تيتا. le tout carré صحيح ولا لا؟ باهي هو 1 الكاري sur تهبط 4 تولي دو فوا. شنو 2 fois a plus b carré هو a carré plus 2ab plus b carré exponentielle i اه θ exponentielle i θ exponentielle moins exponentielle هذه carré هي 2 زي θ هاي Plus exponentielle moins 2 i θ. Plus 2 exponentielle i θ fois exponentielle i moins θ. Moins i θ. هي exponentielle et θ fois exponentielle moins et θ قداش؟ هي 0. exponentielle 0 égale 1 اللي هو donc plus 2 باش تعمل تيتا موان Plus 1. تيتا. 2. plus 2 خاطر 2 fois اكسبونونسيال زيرو هي exponentielle et 1. θ fois exponentielle moins et θ مسيو خاطر لي باش تطلع لي من الفوق اكسبونونسيال زيرو، اكسبونونسيال زيرو هي 1 فوا 2. fois 2 Plus 2. خاطر 2 2 fois exponentielle et θ fois exponentielle moins et θ هي 2 fois exponentielle et 0 خاطر 2 fois exponentielle et θ moins θ 2 fois exponentielle et 0 هي 2 fois 1 هي 2 d'accord Oui. أي سما. باهي هذه شنو هي؟ كوس دو دو كوس Exponentielle. تيتا. 2 cosinus كوس 2 تيتا. θ 2 cosinus 2 θ اه 2 كوسينوس دو كيف نعمل تيتا. انا 2 و2 نعمل 2 اي donc 2 كوس دو تيتا. cosinus 2 θ plus 2 فوا fois ان θ هي شكون هي كوسينوس كاري صحيح ولا لا؟ ومسيو كوس كاري باش نحطها ان مواسين ان مواسين لا لا كاري. لا لا مانيش باش نعمل لها حتى شيء الدو نجم نحيها ولا لا؟ تولي 1 والدو نجم نحيها ولا لا؟ ورد هذه 2 simplification par 2 صحيح ولا لا؟ اي تفهموا فيا؟ اي مسيو أي. اما توا المشكله مسيو باش تبدل كوس دو تيتا بسين دو تيتا. ما نبدل حتى شيء ما نبدل خي انت شيء شوف باش نعمل شوف باش نعمل باش نزيدها ان دومي وفي عوض الكوس تولي سين 2 هكا تيتا بلس موجوده 1 ان دومي، هكا موجوده ان دومي. non ما نزيد حتى شيء دونك الكوسينوس تيتا كوسينوس تيتا شو يعطيك؟ لا راسين كاري دو ان دو دو ان دومي. مسيو ما نشوفوا في التابلو الفوق. بطلوطه مسيو. فين البلاصه اللي فسختها تو؟ ليه مسيو ما باش نراو اللي قبلها. d'accord ouais صحيح vous avez raison به كوسينوس تيتا هي لا راسين كاري دو ان دومي. Cos de θ. ان دومي كوس دو تيتا بلس 1 cosinus de θ بلس 1 سور 2. plus 1 sur 2 هاي تفهموا فيا ولا لا؟ هاي اي de même أي. pour sinus θ راه sinus θ شو يعطيك؟ racine de sinus θ plus 1 sur 2 non 1 moins cosinus هي العكس de θ sur 2 1 moins cosinus de θ sur 2 تعرفوا عليك. منين خرجت ولا لا؟ تبدل تولي تكتب بالسينوس هي اكسبونونسيال اي تيتا مو اكسبونونسيال مو اي تيتا سور 2 زي تعمل سينوس كاري تعمل ديفلوبمون تلقى الريزولتا كيف هاي داكوردو خاطر باهي كوس اما نوتخ بوت شنو باش نطلعوا نحن كوسينوس 3 بي سور 8 والسينوس كومبيان 3 بي سور 8 كيفاش طلع كوسينوس 3 بي سور 8 قلت لك باش نخدم بالفورمولا هذه كيفاش نعوض تيتا ب 3 بي sur 8
باهي تيتا هو قداش؟ قلت لي 3 بي 3 sur 8. دونك 2 تيتا قداش؟ 6 2 بي فوا سور تيتا او شنو 6 2 فوا تيتا 3 pi sur 3 بي سور 6. 3 بي سور 4 3 بي سور 4 ميرسي وجدان هذه هكا ايه هادي مسيو 3 بي سور 4 وجدان باهي وكوسينوس دونك كوسينوس 3 بي سور 8 هو شنو هي؟ هي كوز دو تيتا اللي هي هما اللي نعرف اللي هي تعوض اي 3 بي سور 4 اون رومونتابل راه اي كوسينوس 3 بي سور 4 قداش؟ موا راسين دو 2 سور 2 وراسين بلس 1 تزيدها 1 وتقسم على 2 تعملها وراسين تعوض معك هاي. داكوردو اي مثلا تلقاها موازان دومي لحظة كوز شنو فهمت من لحظة بلا شكون إخلاص شنو قلت؟ وين ميساجك المسيو ما فهمتش من كيفك من جيت شنو ما فهمتش إخلاص داكوغ نكمل سينوس 3 بي سور 8 ونفسر لك يعني ما فهمتش حاجة مش بعرف ها؟ شوف الكالكولاتريس تلقى 0.38 ماشي كيفاه غسلينو جست موازون الحكم. من أنا عندي غلطة في الكالكول شوف الكالكول سي دو كالكول تعوض معناتها أنا عندي غلطة في الكالكول كوس ب كوس 3 سور 4 لا ما تعملي لي حاسة نحبها بالرسم اي مسكين يخدموا نفس الخدمة نعوضوا. كيف تتعوض دو تيتا بال 3 بي سور 4 داكور اي عملنا تنسيش تصور لنا برافو. ها؟ مسيو 0.38 0.38 الكوس تيتا تو نبعثها لكم في بايعش. مسيو الكوس تيتا 0.38 اي راسين قداش 0.38 مسيو كي تجي تحسبها تطلع لك 0.38 عندك كاش تويكا ولا؟ انا ما عنديش كازيو ما فهمت اما بالكاش تعملها زين بالغد شو انا بسبب كاش شارب المهم اما الكاش اسهل 0.92 حسيتو كالكول. سي دو كالكول لو برانسيب موجود سي دو كالكول مسيو بالله سامحني خلينا ناخذ كابتور باهي خليني نفصل خلاص خذ كابتور باش نبعثه لك راهو سي با لا بين سي بون باهي خلاص كيفاش طلعت الفورمول هذه قلت لي خلاص pas de réponse يظهر لي الميكرو نتاعها ما يخدمش. شكون يظهر لي الميكرو نتاعها ما يخدمش. تبعث لي في الميساج ما جاوبتنيش ايه خلاص كيفاش طلعت الفورمول هذه باهي داكور كيفاش طلعت الفورمول هذيك خرج من الكوسينوس تيتا هو اكسبونونسيال اي تيتا بلس اكسبونونسيال اي تيتا داكور سور 2 نعمل الكوسينوس كاري 1 sur 2 au carré ou 1 sur 4 plus fois exponentielle et θ plus exponentielle moins et θ le tout carré. A plus B au carré ou A au carré plus B au carré plus 2 fois AB. Mais A fois B يعطيك 0 لهنا يعطيك 1 exponentielle et θ fois exponentielle moins et θ يعطيك 1 تقعد لك 2. اور كي نرجع نشوف هذه قداش من الفورمول دو هي 2 cosinus et θ plus 2 mais le taux sur 4
Voilà, عندك simplification par 2. Toi, les cosinus du θ plus 1 sur 2. Passons par le racine. Dans la formule. De même pour la sinus. Toi, les termes de sinus carré et exponentielle et θ moins exponentiellement et θ sur 2i. Terme de sinus carré. وطلع الفورمule بتاعك. D'accord d'où? هو حاجة الكوسينوس 3 pi sur 8 والسينوس 3 pi sur 8. Mais là, on a 2 fois θ. Avec علاش أنا حبيت نقول 2 fois θ هي 3 pi sur 4. Donc 2 fois θ هي angle remarquable. 3 pi sur 4 نعرفوه. Il suffit de remplacer le cosinus de θ par cosinus 3 pi sur 4. نلقى الكوسينوس 3 pi sur 8 ونلقى sinus 3 pi sur 8. D'accord? مسيو الكوسينوس كانت حابة بالكسر normalement racine de 2 plus racine de 2 sur 2 قداش؟ Tu dis 2 moins racine de 2 sur 4. normalement تاع racine كانت هذيك تاع لي 2 2 moins racine de 2. racine de 2 moins racine de 2 plus racine de 2 sur 2 Racine de 2. لا راسين كبيرة مان هكا. واستنى أعمل راسين طويلة اللوطة هكا. من فوق الفوق هاي 2 بلس راسين دو 2 تحت من بلس راسين دو 2 بلس راسين دو 2 هكا. الموضوع sur 2 moins racine de 2 على خاطر هي moins racine de 2 مش 2 و sur 4 مش sur 2. On s'en fout, c'est le calcul. ما نحبش برشا الكالكول. باهي. ندخل في ريزوليسيون. ندخل في ريزوليسيون. ان شاء الله تكونوا فهمتوا كاع. مسيو مسيو فهمت. مسيو ديما السؤال هذا نلاحظوا يتعاود هكا ديتيرميني كوس تيتا اي سين تيتا ديما نفس الديمارش. هاي موجود. حتى في الاكزرسيس 3 في السيري هذه موجود راه. أي في كل exercice موجود وديتيرميني لونسومبل دي بوان ديما موجودين برشا يتعاودوا. باهي ريزوليسيون. فما شكون عنده مشكلة في الريزوليسيون؟ مسيو مش هي سي بارتي في الكومبلكس. هي شنو هي؟ أخف بارتي في الكومبلكس. نتاع ريزوليسيون؟ أي. Ça dépend. باهي تعبتوا؟ ليه باهي نخدموا انتوما والشوا اش تحبوا تاخدوا ليكزرسيس 9 او بيان نخدموا نديمارو دي يا مسيو بلاي اول اكزامبل والا نعملوا 10 أيوة أصعب مش أنا ما شفتش خاطر مش بحذا السيري اللي أصعب باش عمل بارتاج معناتها. أي خلينا نشوف. المهم صعيبة. كونيكسيون ما هربتش توا. باهي النوف هو النوف. هاي. Résoudre les deux équations dans C, on déduit la factorisation sur C2. Attaque les polynômes, donc PZ ou QZ. والديس ليه الديس أكثر شوية مش ندو بديس خيره. أي الديس خير. ليه الديس خير مسيو؟ في أكثر شوية فيه 6 إيكواسيون ولا 5 إيكواسيون هذاك. نورمال لو باش يتخدموا راه معناتها ما نقلقش. إذا كان ما كنتش عارفين تو نزيدوا شوية اليوم. أي مش عادي. عادي نورمال. نخدموا الاكزرسيس نخدموا الاكزرسيس 9 ميساج ناخذ بخاطر اللي قال الاول. مسيو نتوما قديتو الكور نتاع ريزوليسيون.
هاي خدمته. وقتاش يا مسيو؟ فيروز نحي بريزونتي يا مان. هبطوا فيه فيديو. مش عامل هون لاكول مش فهمته. بريفمون مانيش باش نكتب برشا نحكي ونفصل. عندك ايكواسيون ا زد كاري بلس بي زد بلس سي سميوها او بار نسميوها او ا والبي والسي تروا نومبر كومبلكس والار لازم تكون ديفيرون. داكور. اول ايتاب باش تعملها في الريزوليسيون لازمك تحسب دلتا. بي كاري مون 4 سي. اون فيت في الدلتا باش تحسب بي كاري مون 4 سي باش تلقى 3 كا سي بريزونت، يا اما يكون بوزيتيف يا اما يكون نيجاتيف. ايماجينير بور نيجاتيف وبيان يكون نومبر كومبلكس. نورهان لهنا معنا ماك سالتني عليها خليني نفسر لك. مسيو وي سي وي مسيو يا اخي مش في كي يبدا غيال بور يا اخي مش البيتي دلتا نتاعها زوز كيف باش نعمل لهم ما ثماش ديفيرونس بينات بينات الالفا بوزيتيف ولا نيجاتيف. تفرق بيناتها يا كومبلكس كامل يا ريال بور يا ايماجينير بور. نو سي ايماجينير دونك بارتي ريال ايكال زيرو معناتها نجم نخدم الكومبلكس. اما ريال بور ولا الراسين نتاعها وكاري بوزيتيف ولا نيجاتيف نو تفرق. يا اخي عندك انت راسين نتاع حاجه نيجاتيف ما باش خرج منها حاجه فاكتور منها مش خرج دوزي ولا حاجه فاكتور منها. تفصل لي زيد فصل لي. تو في اكزامبل مسيو. اما مثلا مسيو تبدا مثلا عندي كات كات اي هي الفا مثلا ناخذ منها دوزي فاكتور دو 4 سوري. دوزي فاكتور دو 4 سوري والدوزي هي 1 بلس 2 زي au carré. ولا صافي الكاتخ مش تكتب دو كاري اي هي بليز او موان دو هيك راسين. ها باهي ديما تصعب فيها. ديما يتفلسف بلاش تشوف فلسفه في حياتك. باهي سي ديتا بوزيتيف. ليش الفلسفه في حياتك يا كاو كان ديتا بوزيتيف ونو يعني نحن نخدموا في الكاش كون ريال يعني الاكس بارابول دو نوتاسيون نسميو اكس من زد هو شكون هو موان بي موان راسين دو ديتا سيغ دو فوا ا ولي اكس بريم والاكس سكوند هو شكون هو موان بي بلوس racine de delta sur 2 fois A. D'accord? هذا هو التاء. تفهم فيها؟ Oui, monsieur. اي مسيو. باهي تعرفوها الناس الكل خاطرو بوزيتيف دونك الراسين اكزيست. باهي اي هاي مالك يبدا توا الدلتا نيجاتيف شنو نعمل؟ نعم اللي نبقى نعوض ذاك البارتي نيجاتيف بالاي اي كاري. نكمل نفس معاك. شوف المات ما تحفظ اي نومبر نيجاتيف بو سيكرير موان 1 فوا نومبر بوزيتيف. معناتها دلتا نجمو نكتبوها كيما موان 1 فوا الفا افيك لو الفا بوزيتيف. اكزومبل ما هو نيجاتيف كي ناخذوا انا موان 5 ما نجمش نكتبوا موان فوا 5 لو الفا يقرا 5 هاكا بوزيتيف. اي نو بو سيكري دو الفا موان 1 فوا الفا افيك الفا بوزيتيف. داكور
نيجاتيف يعطيك نيجاتيف. ايوا أي والموازان هو شكون؟ إي كاري. اي كاري. والالفا peut s'écrire racine de alpha le tout carré. ايوا ولا؟ أي Donc on peut écrire I fois racine de alpha le tout au carré. اكتب لي دلتا حاجة كاري. Donc les solutions Z ou Z prime قداش؟ Z prime ou Z seconde. موان بي موان راسين Z prime هذا شنو يسميه؟ غو. بيتي دلتا بيتي دلتا. أي بيتي دلتا اللي هي راسين دو الفا. نعم. اسمع Plus racine delta sur 2 2 fois A. D'accord? مازال كا آخر. كا الآخر هذا راهو ماشي بلا يرجع للدلتا. لحظة، دلتا إيجال من ألفا، ألفا ماشي أكبر من صفر، كيفاه جت هذه؟ ما فهمتهاش. الدلتا نيجاتيف. أي بعديك أكبر من صفر. inférieur à 0. Delta inférieur à 0. الفا أكبر من صفر. أي مسيو هي نحن عنا دلتا إيجال مع فا. باهي انسى كل شيء. الفا بوزيتيف ولا لا؟ هكا كتبها مع الفا. استناني، الفا بوزيتيف ولا لا؟ دلتا ما بوزيتيف. أي موز الفا شو معناتها؟ نيجاتيف ولا لا؟ أي دونك دلتا شبيه؟ نيجاتيف ولا لا؟ نيجاتيف. ايه حاجتي باهي انا الفا بوزيتيف باش نعدي عليه الرصين. فهمت. تفهم فيا ولا؟ D'accord, donc Z prime ou Z seconde, au moins B moins petit delta, moins B plus petit delta, bien sûr sur 2A, ou delta est racine de alpha. D'accord? D'accord ولا؟ باهي الكا الآخر راهو طويل شوية راه. كيما قلت لكم كاركم راكم شفتوه الفيديو وسألتوا. كان الاخر يعني الالفا الدلتا لازم يكتب الفا بلس بيتا كومبلكس كامل معناها. كومبلكس كامل. سي بيتا زيرو ما يمنيش فيه، اون سون فو. كان بيتا يقال زيرو نرجع للالفا بارتيغي يا اما يكون بوزيتيف، دونك نرجع للكا الاولاني وقت اللي دلتا بوزيتيف او موان بي موان راسين دلتا سور 2 ا. سي سي نيجاتيف دونك نرجع للكارتي بارتي نيميرو 2. اون سون فو. داكور مسيو زراو الوحده اللي حكيت لك عليها هنا قبيلك ايماجينير بيور مثلا الفا اي. ايماجينير بيور يعني بارتي يقال زيرو، اون سون فو. الفا يقال زيرو دونك هاو. فهمت. هذه كجنرال، هذه خير. فهمتك. هي يبدا دلتا نيجاتيف نضربه في شنو؟ في اي كاري. ليه مش هي ما فهمتش خلينا نفسرها بالكتابة. وما ميرسي وما هي مازالت مش فاهمه. كان مش فاهمه نعاود راه ما يقلقنيش. لا داكور مسيو. وي مثلا لنا في السيستم باش نعمل لك باش نعمل سيستم كي تبدا لي ايماجينير بيور نوليك البارتي مثلا اكس كاري بلس ايغريغ كاري ولا اكس كاري مو ايغريغ كاري، تولي لي مثلا انا بطبيعتي عندي اكس كاري هي صفر، دونك تولي لي ايغريغ كاري هي من الاول نحط الموديول ومن الثاني نحط هكاكا. ما فهمتكش. باهي كامل مسيو توكي نخلطوا معناها كامل البارتي هذايا توكي كي نخلطوا نوريك الديفيرونس باش تقول لي صحيح ولا. ماشي بلا نخدموا ليكزامبل اعطوا نفهموا الكود. لا داكور خليني نكمل هنا. بديت راح نكمل. ديما نحب نكتب دلتا بحاجه كاري. شو معناتها حاجه كاري؟ معناتها باش ناخذ
انا باش ناخذ شنو نسميه هنا زد هو اكس بلس ايكال بي راسين كاري دو جرون ديتا ولا لا؟ اي صحيح ولا لا؟ اش معناتها يعني زد كاري ولا ديتا ولا لا؟ دول يخدموا متاع اكس او كاري بلس دو y او كاري بلس اي دو اكس y وليو بعد نخدموا الاكس كاري موا y كاري ايجال 2 y اكس هيك ولا هيك مسيو مش ديريكتومون اكس او كاري بلس y او كاري هي الموديول. شنو؟ مسيو مش فما قاعده اكس او كاري بلس y او كاري هي الموديول واكس او كاري موا y او كاري هي البارتي ايماجينير. ايوه زاد بالاكسبونسيال نجم تخدم بالاكسبونسيال ولا بالقاعده دي. كيفاش بالاكسبونسيال؟ لا مش كيفاش. انا وماني كيفاش نخدم بالاكسبونسيال؟ ديما فما قاعده بالاكسبونسيال مسيو زاد لا بوسيون ان ايكال ان اكسبونسيال اي تيتا. بالاكسبونسيال اي نجم نعمل رسم تحس مانيش نسمع راني مليح. ما نعرفش مش وحده يحس. باهي زاد على بيسونس بي ونجم نعمل لي سوليسيون تاعها زد كايت ايكالا راسين انيم دو ار اكسبونونسيال اي تيتا سور ان بلس 2 كابي سور ان. مل عليه Mais monsieur Z à la puissance n est égal à r θ i r exponentielle i θ. أنا تنرجع على السوليسيون تاعها. نعمل زك إيجالة راسين دو r راسين énième de r راسين énième de r exponentielle i θ sur n plus 2 capi sur 1. أخي هذه ما ريزوليسيون أنيم هذه. أي مسا أنا نعمل في ريزوليسيون تاع إيكواسيون. داكور. بسكوند دقيقة. ريزوليسيون أنيم مو باس هاي تعديتها. فهمت بس غلط. داكور. باهي. زد 2 إيكال ديتا. اش معناتها؟ نقولوا أون بوز ألفا ولا موانزي ألفا ولا إي ألفا. شنو؟ كتبنا في 4 هذيك. هوني باش نعملوا اون بوز الفا معناتها زد ايكال الفا والا زد ايكال اي الفا. ديجا خذيت زد ايكال اكس بلس اي هاي راسين كافي دو ديتا خذيت. فهمت مانيش باش ناخذ اكسبونسيال راهي بارتي اخرى راهي ريزوليسيون دي زيكواسيون. لا ما فهمتيش. تقصد لك مثلا زد بويسونس 4 بلس حاجه زد كاري بلس سي فهمتني وقتها في الحاله هذيك باش تاخذ ذاك اون زد بيان سور هذيك دي ميثود باش تسامبليفي هكا دغيا معناتها تحط زد كاري ايكال تي دونك تولي لك ليكواسيون تي كاري بلس ا تي كاري بلس بي تي بلس سي. بعد لي سوليسيون باش تعمل لهم راسين كاري تطلع لك بلوز او موان تي. هكاك داكوغ. هذوكم دي تكنيك معناتها ماهمش باهي. هذايا شنو نخرج نخرج موديول دو زد 2 او كاري او موديول دو دلتا ولا لا؟ باساج على موديول نومبر كومبلكس ايكال نومبر كومبلكس يعني لي موديول سون تيغول. ديجا قلنا الار ايكال الرو كي نبداو نحكيو. والموديول دو زد على بيسونس ان هو الموديول دو زد دو 2 على بيسونس ان صحيح ولا لا؟ اي موديول دو دلتا معناتها اكس او كاري بلس y او كاري ايكال موديول دو تيتا. هذه أول واحد خارج من الموديول جي فاس. خرجت أنا هنا اللي إكس كاري بلس إيكال كاري إيكال موديول دو دلتا صحيح ولا؟ باهي نخدم به توا زد كاري هو إكس كاري واللي كاري باش يولي لك موان زي 2 زي إكس إيكال موان زي كاري
هي الفا بلس اي بيتا. ايه ولا لا؟ الفا بلس اي بيتا، اي صحيح. دونك اكس كاري موان زي كاري هو شكون؟ هي بتجيني الفا بلس ار بيتا موان هي الفا، هي الفا، ما همش مضروبين في الاي. Un nombre complexe égale un nombre complexe si la partie réelle égale la partie réelle, la partie imaginaire égale la partie imaginaire. دونك صفر. الفا انا صفر، وين صفر؟ ها هو الفا partie réelle. اي نقصد صفر على البارتي ايماجينير، نقصد صفر على البارتي ايماجينير. مسيو وي مش الموديل راسين دو اكس او كاري بلس يكغيك او كاري. شنو هو؟ راسين فما برشا حس، فما صوت يتعاود، يا اما تبعدوا التليفونات على البي سي وبيان تحاول اللي مش قاعد يتحاور معاه يسكر الفوكال. مسيو قلت لك الموديل مش راسين دو اكس او كاري بلس يكغيك او كاري. راسين دو اكس كاري بلس يكغيك كاري، هاي ايش بنا ما عملناش راسين. ما هو زادو كاري، الكاري انا حاط راسين. باهي موديل دو زاد كاري تنحي راسين. باهي. علاش حطيت موان إيكغيك؟ ها؟ علاش حطيت موان إيكغيك؟ موان زي كاري. علاه حطيتها الموان؟ اكس كاري موان زي كاري. ليكواسيون. خاطر اصل اي كاري اي كاري، اي كاري هي موان زا. اي كاري راه زد كاري، هذا راه زد كاري، هذا كله زد كاري. داكور. وي. والالفا شكون؟ هو الريال. والبيتا زي اكس يكغيك. واش فيها الاكس يكغيك؟ هو شكون؟ البيتا. البيتا هو شكون البيتا؟ يكغيك. ايماجينير. ايوه ايماجينير. وتودو. شكون يحكي بالكتب ولا فازاكي هكا داخله في حيط الحكايه؟ ها؟ فما شكون يحكي بالكتب دونك فما ريزو قاعد يتمس. سي بور سولا الناس ما فيه معناتها فما شكون حاطي كتب، نجم نحيه خاطر ديجا انا بدي لهنا والفوليوم تبدل، الفوليوم تبدل لي كومبليتمون. سافا؟ اي توا سافا مسرع. هاي توا مريقلين. باهي واه هيا نسميو هادي ها نسميو هادي نسميو هادي دو. هذه ما نسميوها شيء، هذه تعرف علاش هذه؟ En fait, c'est l'équation 3 à la détermination de la signe x et y. اي نعرفوهم فرد سيني ولا ما مش فرد سيني؟ Si bêta négatif, يعني هو de signe contraire. Si c'est positif, يعني هو de même signe. ما تدخل في السيستم. شوف كان السيني معناتها. تاكوردو؟ وهذه عاود كي تجمعهم مع بعضهم باش تتنحى لك الكاري، دونك تطلع لك الاكس كاري 2 فوا اكس كاري هي موديول دو دلتا فوا بلوس ريال دو دلتا، يعني اكس كاري هو موديول دو دلتا بلوس ريال دو دلتا سور 2 و اكس ايكال نعمل راسين، دونك عندي الاكس كيف نعمل ديفيرونس عندي اليكغيك، دونك عندي راسين كاري خاطر نعمل زد كاري و دلتا، دونك عندي الزد عندي الاكس و اليكغيك. صحيح فات خدمة. سي عندي انا زد دونك لي سوليسيون هو موان بي موان هذا سور 2 ا اي موان بي بلوس هذا سور 2 ا. فات خدمة. تفهموا فيا؟ اي مش نفهمو فيك. حسيتكم تعبتوا جملة ما فهمتش. لا شوف اللي ياخذ منا اول اكزامبل في الاكزرسيس نار وخلينا نمشي نرقد.
هكا هيبنا مسيو انا ما فهمتش الفازه نتاع الفالور ابسولو الفالور ابسولو الاكزرسيس دي اس هذيك بوز زاد يقال اكس بلس يغرا ماهيش فالور ابسولو موديول هذاك راه موديول راسين دو اكس كاري بلس يغرا كاري باش يعطيك داكوردو صافا ولا اي اما ما فيه كان اكزومبل باهي ترى اكزومبل حاجة تعمل بها راه داخلة في عاود رجع بزاف ربي ناحي لي كوتور خاطر بحق الفوليوم صافا با ما فهمت شكون البروبليم من هادي نسمع فيه ديجا صوتو ولا خفيف معناتها ما عادش كالعادة قصة صوتو قصة نعرفش هو انا مناش باهي باهي كان عندي انا سيونس كريبتوف منار سيونس كريبتوف كان عندي انا زاد كاري موان 3 مش كنت عندك دو ميثود دو ميثود في شنو؟ في البارتي الاخرانية متاع سي دلتا يقال نمبر كومبلكس مش دو ميثود هم بلان دو ميثود مي تخدموا السيونس اللي فاتت راسين كاري خدمت كيفاش يتكتب بالكاري كبرت الأ بلس بي au carré on développe ونطلع ونعمل identification ونعمل discussion خدموا بيان moins 3 plus 2 i fois z plus 5 plus i هي 0 كيفاش طلع دلتا؟ دلتا تحسب دلتا نورمال كريمة كتبتي ونحسب هاي قداش دلتا؟ شكون حسب دلتا؟ شكون؟ نورهان انت سألتني على دو ميثود توا اييه باهي نشوفو ميثود لهنا اللي خدمناها السيونس اللي فات ديجا سي اون ديفلوب بي او كاري موان 4 فوا ا سي كالكول نعطي ريزولتا يطلع لك موان 15 بلس 8 اي كان تحب تاخو زائد يقال اكس بلس اي قلت راسين كاري دونك زد كاري يقال دلتا وتعمل ديفلوبمون تعمل لك القربله هذيك الكل اللي كنا نخدمو فيه سينو حاول تخدمه بحاجه بكاري يعني الويت هذيا كيفاش تكتب 2 à la puissance 3i 2 fois quelque chose 2 fois 4 i par exemple 2 fois 4 i par exemple d'accord اييه مسيو مش عندنا 2 i égale à 1 plus i au carré 2 i هاي شنو نبان هنا اي ما حشنا بهيك بيتي دلتا هي 2 i شنو نبان هنا ما فهمتش ليه ما باش نخرجوا بيتي دلتا في نخدموا ليه لا ما عندي 2 i تعاون هنا اي عندنا فازة كاملة بلاي ناحي فيسبوك ça ne marche pas hein باهي تكتب 2 fois AB يعني 2 fois AB تعمل ديسكسيون شنو هي لي كا بوسيبل معناتها 2 fois AB نجم نكتب هكا 2 fois 4 i معناتها A égale A صحيح ولا لا 2 A fois B
B égale 4i صحيح ولا؟ ما فماش حاجة أخرى. فما نزيدو الإي نقسموها فوا دو أخرين. نجم نعمل هكا 2 fois 2i A égale à 2 B égale à 2 فما ديك آخرين معليش. C'est la première cas. كي أنا نعمل هكا 1 plus 4i au carré. كيفاش نحلها؟ a au carré قداش نلقى a au carré 1 plus 2 fois ab 8i 16 mais avec i au carré c'est moins 1 donc moins 16 تطلع لك moins 15 plus 8i. جاب لك باش حصل عليها moins 15 plus 8i. عملت b carré moins 4ac b au carré b égale moins b égale هكا وال a égale 1 وال c égale 5 plus i b au carré moins 4ac. D'accord? لا Ça va, فهمتوها البارتي هذه؟ أي D'accord? Quand tu as un code 2 plus 2i, mais 2 plus 2i, ça ne marche pas. ما تمشي لك. أنت عملت كيكة تصلى على التي دلتا. هو اللي طلعناها هاكا ديجا. ليه نقصد عملت الميثود هذيك باش على التي دلتا؟ الميثود هذه؟ الميثود هذه تحكي؟ أي مسا. اي طلع باش نطلع بيتي دلتا خاطر عملت 2 فوا AB باش نعمل هاك البرودوي روماركابل A كاري بلس 2 AB بلس B كاري. حبيت نطلع A و B. حبيت نطلع A و B. فهمت. بلس 4 ما مشيت مسا ما 15 مشيت. توا احنا كي عملنا 1 بلس 4 اي هذيك هي ال 8 اي هكا ولا لا؟ Non. Non, هي 1 plus 8i moins 16. اللي هي moins 15 plus 8i. داكور اوكي فهمتك. داكوردو. ديما تحب تحرج حاجة كاري ديما تشوفك اللي مضروب في الإي هذيك. كان خرجت لك 2 فوا كيلكو شوز عينك ميزانك. اللي هضر سيونس اللي فاتت براسيب يعرف. فسرتها برشا وحتى توا راني فسرتها. باهي اوكي. سينو ما لقيتهاش. حاسب باست ما لقيت حتى شيء باش ترجع حاجة وكاري تكتب انت لهنا. A plus IB au carré. صحيح ولا؟ اي. Donc A carré plus 2i AB moins B carré. صحيح ولا؟ Donc A carré moins B carré قداش؟ 2i A carré moins B carré partie réelle c'est moins 15. moins 15. قداش؟ B 8i 8. 8 8 AB قداش؟ 4. صحيح ولا لا؟ يعني appartenant شنو هي؟ Plus ou moins. Plus ou moins. هذه الفازة اللي قريناها البارح. وي. هذه فازة يعني ما فهمتهاش. كان ال A إيجال سيهمني في هذه خاطر هي باش تعطيك صحيح. كان ال A إيجال 2. دونك ال B قداش يجي؟ 2. Or 2 carré moins 2 carré تعطيك 0 ما تعطيكش moins 15. كان ال A إيجال moins 2. دونك ال B إيجال قداش؟ moins 2. Or moins 2 carré moins 2 carré تعطيك 0 ما تعطيكش moins 15 دونك هذه باش تنحى. أي خدمناها. كان A égale 4 ou B égale 1. B donc 1. Donc 4 carré تعطيك 16. 16 moins 1 تعطيك 15 ما تعطيكش moins 15. حتى moins 4 باش تنحى. كان A égale moins 1. B راهو moins 4.
ماكي باش تخدمها ما تعطيكش موان 15. داكور؟ أي مفهوم السؤال. تقعد لك الان. أي مسيو معناها الانترفال مسيو نطلعوه من ابي هذيك معناتها شوفوا ابي قداش تجي ومن هذيك نخرجوا لي شوا مولتيبل ا فوا بي ايكال 4 لي شوا مولتيبل دو ا. هاي باش قصدي انا. هاي اوكي اوكي مريك. صافا. هاي سبب. باهي نكملوا. هذا يزي تعبت وانا تعبت. باهي دونك طلعنا البيتي دلتا ولا لا؟ أي دونك سوليسيون شناهي؟ موان بي موان راسين دلتا سور 2 موان بي موان بي هو هذا معناتها موان راسين دلتا يعني هكا موان راسين دلتا sur 2a والموان بي plus 1 plus 4 sur 2 sur 2 صحيح ولا لا؟ 2i moins 4i هي شناهي؟ moins 2i moins 2 moins 2i plus 2 خرج un facteur 2 moins 2i sur 2 معناتها صحيح تجي 2 plus 3i 1 moins i 1 moins i 1 moins i عندك 2 باش يتنحى من فوق والنوطة تقعد لك 1 moins i. اي قداش؟ انا 2 plus 3i قداش هذيا؟ 6i 2 plus 3i. دونك الاس دون سي شكون؟ 1 moins i Oui, اس دون سي. قاعدين تفهموا ولا لا؟ أي مش بالطبيعة. واعطاك سمالك هو هذايا شكون ليكواسيون هذه؟ من بعد عطاها لك في الكيستيون نيميرو 2 سماها لك ما عاد زيرو سماها لك بي دو زد. بي دو زد فونكسيون بولينوميال ولات نقراها يعني. لا فورم لا سوم دو ا اي اكس اي. Un polynôme la somme de x et avec e allant de 0 jusqu'à n. C'est voilà. D'accord. A0 plus A1 x plus A2 A indice 2 x au carré plus A indice n x à la puissance n. Avec un polynôme. Dans كاعطيني فاكتوريزاسيون يا اخي ما عندك ليسونسيش تاع n. عندك z 0 وعندك z 1. تعمل برودوي ولا ها؟ شنو هي؟ باش تستعمل برودوي والسامة؟ لا باش تكتب هكا معناتها بي دو زد شنو هو؟ هي زد اي موان زد 0 فاكتور دو زد موان زد 1 فاكتوريزاسيون. هذي رجل الفوكال نتاعك. ها؟ قولي رجل الفوكال نتاعو هادي. ايه يزيكم اليوم. اي برك سامح شوي خلينا نكتب. باهي. ميرسي بوكو. هذاك. صباح فهمتوا؟ مريقلينا؟ اي عايش. فديتوا؟ ليه؟ باهي. تو نحاول بونوي عايشك هادي عايش خويا عايشك. نجيب لي من بكري كتبت اي وكاري راسين الفا وكاري ما فهمتهاش هذيك. بالله كما اسئله اسالوني في اخر سيونس كيما هكا على خاطر ما نحبش من بعد واحد يرجع لي يسالني مش ما نحبش نجاوب مي ننسى شنو قريت راني ننسى اش قريت على فكره. نقعد نتذكر نقول شنو قريت شنو ما قريتش بالحق. راسين دو شنو هي قلت لي؟ جي اي وكاري راسين الفا وكاري. اي وكاري راسين باهي دلتا دوزيام كا. باهي اي دوزيام كا. كما هي اسالوني. وقف لحظة. مسيو البارتي الأخرانية اللي كتبتها أنت تو اللي تفسخ فيها هذيك علاش كيفاش باش نعملوها في الريزولمون؟ كيفاش باش نعملوها؟
كي باش نطلعوا احنا ريزولمون كي باش نطلعوا شنيا؟ بس ريزوليسيون ريزوليسيون. هذيك راهو بولينوم ولا ان بولينوم باش نعملوا فاكتوريزاسيون. يا اخي في الكا ريال كي باش عندك اكس بريم و اكس سكوند وعندك بولينوم دو degré 2 avec le attention avec le a هي ارا داكوردو كيفاش كان في عدد اخر تكتب من برا يتكتب من برا صحيح. كيفاش يكتب لك هو اون كا جينيرال يكتب لك موان اكس بريم فاكتور موان اكس سكوند x moins x0 sur فاكتور x moins x1. On remplace x بz x0 bz0 et x1 bz1 tout simplement. والa بال1. بونو يعيشك معتز. به صافا نورهان سألت سافا به وسألتني شكون هبة تو سألتني عن الفازا. به زهور شكون سألتني؟ زهور يا مسيو. زهور اي زهور زهور ديما عندها مشكلة مع الطابلو. به دلتا كيما وئام اللي مور ماركابل مازالت وئام هنا. هاني هنا. به دلتا نيجاتيف. اعطيني عدد نيجاتيف. موان دو. دونك دلتا نجم نكتب موان دو ولا نيجاتيف ولا لا؟ اي والموا هي شكون؟ صغيرة برشا. يو كاري هكا. ودو هي راسين دو دو او كاري. ودو هي شكون؟ هي راسين دو دو او كاري ولا لا؟ دونك A au carré fois B au carré هي A fois B au carré. اي راسين دو دو او كاري. هذا هي الدلتا ولا لا؟ دونك البيتي دلتا شكون؟ اي راسين دو دو. Résolution شكون هو moins b moins racine de d moins petit delta sur 2 fois a et moins b plus petit delta sur 2 fois a. b انت تو تحب الالفا ولا لا؟ تسمع فيه زهورة صفا فهمت هذيا؟ اي فهمتها صحيح. ايه زهورة انا شنو كتبت؟ انا كتبت هكا ولا لا؟ كتبت موانز الفا ولا لا؟ بدلت 2 بار كي بار الفا. صحيح ولا لا؟ نيجاتيف ولا لا؟ ما انا كتبت هكا ما كتبتش نيجاتيف كتبت avec le alpha positif. بدلت 2 بالالفا 2 ماهوش بوزيتيف الفا بوزيتيف. صحيح ولا لا؟ وي فهمتها مساوي. دونك تبدل 2 بشكون؟ الالفا. الفا. تبدل 2 بشكون؟ الفا. الفا 2 الفا. وي ميرسي مسيو فهمت. خاطر كان جات الفا بوزيتيف راهي دلتا ماهيش نيجاتيف. قصدي كان جات دلتا نيجاتيف قصدي شبيني انا اوكي. موان الفا راه تي معناتها قصدي كان جات الفا نيجاتيف راهي بدلتا بوزيتيف. اخي ان دلتا بوزيتيف علاش نعمل في ديسكسيون وانا في الكارير معناتها الكا اللي تعرفوه انتوما. ليه انا فسرت داكور. به اسئله اخرى. فما اسئله خارج هذا معناتها. وقتاش لا سيونس بروشين؟ ان برانسيب الجمعة واحد مي تو نشوف فما شكون خاطر ما نجمش يحضر اليوم. تو نحاولوا مسيو قتلك ماما تزرب برشا. انا نزرب والله العظيم ستيب باي ستيب كلها. انا ما خدمت حتى شيء راني اليوم. انا شنو خدمنا اليوم؟ اكزرسي سويت وكيستيون.
ولا مازال تزرب عايش ولدي هذيك. ها انت اسمعني عايش ولدي الغالي، اسمعني عايش ولدي باش نكلمك، راني امك. مرحبا مرحبا، ربي فضلك. مانيش نسمع فيك. انقطع الفوكال تقص ولا مانيش نسمع. مدام مانيش نسمع فيك راه. قلت لك انت يا عايشولي تزرب ياسر، حاول ما تزربش ياسر باش يبدي يفهموك اكثر عدد. كي تقري في النهار في اكزرسيس خمي تعمل 20. ما فما شكون يفد، انا ما عملت شيء، عملت كان اكزرسيس في دو كيستيون. ما عملتش حتى شيء. ما فاهمين عاد. شنو؟ شوف قداش من واحد فاهم وقداش من واحد مش فاهم. لا مش مشكل قداش من واحد فاهم وقداش واحد مش فاهم راهو. فما شكون جديد دخل جديد دونك انا هذه سانكيم سيونس معناتها ما نجمش نعاود كل شيء من الاول، جوست نعطي بريفمون من الاول، عملت رابير صغير بريفمون وكل شيء في الشين يوتيوب ينجم يرجع له، كان فما اي اسئله يجي يسالني معناتها. سينو 5 سيونس ها لا سهل. داكور بالعكس صرنا بالكدا. باهي فماشي اسئله اخرين. فماش لا فيروز دغيان عادي، ما نعرفش ظهر لي جديده فيروز جديده جديده فيروز. هي نفسها نورهان. شكون نورهان؟ انا نورهان سايح هكا. اي يا نورهان الحقيقة مانيش قاعد نزرب معناتها، نمشي بشوي. قولوا لي كان انا قاعد نزرب والله لا مش تمشي عادي. نعاود الحاجة 1000 فوا. نعاود برشا معناتها. اي قاعدين ها؟ اي قاعدين نفهم والله. لا باهي كان فما اي اسئلة تو سينو يزي اليوم. فماش دي كيستيون بصراحة. ما فماش؟ داكور مسيو. سلام. على خير. على خير عايشك.